القوضة والياها طلعت والمهر عالي حيدر تلقاها صح يا تويل خويا حسين صاح المهر وياها يا زينب طاح بالهمة يا زينب زاد حب دمه يا زينب اخذك يمه او ناخذ ماي ويانا جبت العطش ما زينب بس تمعن بالكلمات رحمة الله على روحه زينب للمهر قالت وهي على الهضم جمضة يا مهر حسين اروح وياك وخاف حسين ما يوم انا من مطلع خيالي يصير لعيون الزلم عرضة واخوي حسين ما يقبل وخاف ان المهر يزعل لكن اوقف على التل وصيحا وين اخوي حسين بل شن يسمع النبي خلنا شوية اروح وارجع النوم قالت للتل للتل اضونينك هرش قلب ارجوك للتل وتظلوا عتحزر وياي ويا للتل خويا علي هجمة الخيل وهمت للتل حسبتك عدل وتلحق علي قال المهور يا زينب جنك ما وقالك راي ابن امك وقع ويصيح يا هالواد مريد الماي اعيد قال المهور يا زينب جنك ما وقالك راي ابن امك وقع ويصيح يا هالواد مريد الماء جيب الماي جيب الماي يا زينب وانا اخذك وياي ويشرب والد سكين ومن يشرب ويفك عينه نحاكيه ويحاكينا وبمعصبك يا زينب جرح يكلف نشد شنو قالت ذاك اليوم؟ قال زينب للمهر قالت يا مقدر مردت جبدي اخوي حسين يطلب ماي وانا الماي ما عندي اخذ الروح يا مقدر وانا هنا اظل وحدي يا مهر حسين ظلت ناك لا لا تسرع بممشاك ان كان تريدني وياك تراني حيل ما بي المثل الله يساعد فك عينه وصلت زينب فك عينه بوجه زينب يا زينب قال هش جابج جابج خويا انا مو قلت لك عيال واطفال ومقيد اذا بالك عليها فك عينك وجه زينب يا زينب قال هشجاريك رد الخيمتك يا اختي تتيه الحرم بغيابك رديت لكن اش ردت على ابن مهنب الشابك الفخر الها وبس وبيها حال تتنفس تتجلد وتتحمس تشوف خيول تشوف النار تشوف خيول حوضجت وين